معنا أيضا الآن شاعرة لقبت بشاعرة الدهرة، هي كاتبة أيضا وباحثة في الإعجاز، لها عدة قصائد في عدة لغات، وعضو ناشط بالنادي الأدبي التابع لدار الثقافة ولد عبد الرحمن كاكي، كما لها عدة مشاركات وطنية وعدة جوائز، منها الجائزة الأولى سنة 93 في إطار يوم العلم، وأيضا الجائزة الأولى عن قصيدة عبد الحميد عن قصيدة عفوا الأمير عبد القادر سنة 2005 في حصة تواصل عبر الأجيال، وآخر مشاركة لها كانت في شهر أفريل الفارط بولاية قلمة بمناسبة ملتقى الإبداع النسوي في طبعته الثانية. راح نستمتع بقصيدة عارم شافتها عينية اللي هي آخر كتاباتها. رحبوا بالشاعرة بنديدة مختارية. السلام عليكم، سمحوا لي راني عيانه شويه باش نقرا لكم هذه القصيده اللي هي ريم شافتها عينيا. نقرا لكم منها شويه ونعاود نولوا لقصيده الدينار. هذه حديثه جديده كتبتها غير البارح على ريم شافتها عينيا. اجي نعيد لك ما شافت عينيا، ريم مولوع بها انا العارم، ما حسيتها مكتوب ولا بليا، أرواح نوريها لك يا بنادم، عارمي آية إلهية، غير عدمني وزيد سلم. ما هي حمامة ولا عذرة بشرية، لا يديك شك لا تتهم، لا نقول لك حضنتها بين يديا، في قلبها أنا سكنتم، ولا نقول لك مشيت لها برجلية، لا يديك ظن لا تتوهم. إلا بغيت تحظى بالهدية روح لعندها، روح لعندها وعزم، اصبر لا تتقلق وصغالية، واسمع لي وخليني نتكلم. ماري الزنة زينها في ذي البرية، واري ريت كيفو في العالم. اجي نعيد لك ما شافت عينية، ريم مولوع بهنا العارم، ما عرفتها مكتوب ولا بليا، ارواح نوريها لك يا بنادم، عارمي آية إلهية، غير عذرني ولد الأمر سلم. حين تزورها راك تحس بيا، غير عذرني ولد الأمر كتم. معظم زينها والفيل حسنية، لا تنشرب مال لا تتساوم، عارمي القدها وافية، والفي زينة المبسم. وين كيفها؟ وين كاين كيفها هي؟ مبهاها بسوالف وقوايم، مسلحة بعساكر رقوية، رماوني برماح ومساهم. فرسانها قناد الزولية، لطعومها زهدت الملايم، لا تهمز لا تستشفى فيا، لا تجيني باكي ونادم. أجي نعيد لك ما شافت عينيا، ريم مولوع بهنا العارم، ما حسيتها مكتوب ولا بليا، أرواح نوريها لك يا بنادم، عارمي تحفة حضرية، لو صافها لساني تبكم. حين تشوفها حين تشوفها تحكمك ريحية، ما تطيق على فراقها تقاوم. شهلة شهلة ولعيونها بحرية، جفل وشام حروفها القلم، هدوبها سلاسل ذهبية، مشبحة بجدبة المحازم، عارمي من صورة الشاشية، مجاهدة وسيفها سيدي بالقاسم. خطيبها حسون ودريسية، المهرها سبع قباب خرسم. أجي نعيد لك ما شافت عينيا، غير ريم مولوع بها أنا العارم، ما حسيتها مكتوب ولا بليا، أرواح نوريها لك يا بنادم، عارمي مقرونها عربي مقرونها عربية، ما يبقى فيها هايم، خضرة اللباس خلوفية، مديحة الليوة والخاتم. جلالها جلالها من سطرة القاديرية، حرمة ومن كل شي تحشم. أم البختي زيدها علجية، رزينة رزينة وفي كل شي تخمم، رزينة وفي كل شي تخمم، عارمي حكمتها عيساوية، حتى السم الحية تعزم. عقبتها عينة، عقبتها عيونها مجاهرية، عقبتها عينها مجاهرية،
ما يسبقها غير ما زمزم عرستها معرسة ببراش تركية صنعها برباروس عجم تاجها سبول وديسية نصارها شلة من عزب وحشم شارتها نزهة بهجينية صيفها قوم وربيحها ارتم مرات حضرة سعيدية تنحي عليك الغمة والهم ومرات والعاسب ساجية في حدات عين الصفرة تنظم الفرجتها صباح وعشية الناس اللي عندها تتلايم شلة من حدر وطربوشية وعربان بكبانش بكنابش وعمايم مولاتي البرادها سينية بنعناحها من بعيد ينشم بنت مهدها المختارية مهد الجد والآب والأم من تيجدي لكل ناحية الكل نحيي ونسلم كل دار وجار فدي الأمنية طالبينك يا ربي ترحم نعقللها من اللي كنت صبية تربي في ولادها وتعلم والفي من الناس الكبرانية هي باهية اللاسم اسمها أجمل أغنية مسك الغنائم مستغانم أرواح اللي عندها تنحي عليك وعليا كانت تبغي تهنى وتغنم عروبي وشعبي وعصرية الكل معاه تنساجم لا تلوم كون مولع عقلية اخدمها وطيحها وكدم عارمي آية مهدية من صنع البعديع الأعظم ما كاين كيفها هي من بعدها ومن قبلها غير ما كان حلم شكرا سبحان الله العظيم مدرك الأبصار من لا أمر عليه يغيب في الخفا ولا في الجهار جاية في طريقي ونضم لد الأشعار وفي يدي نقلب ونقلب في ذاك الدينار تم هم حالي ولاح وهم في تخيار وبديت نخاطب فيه بحديث وبخبار بالله عليك عيد لي يدك الدينار بسبابك في الدنيا واش اللي صاير وصار أمرك أمر عجيب سبحان الرقيب مولانا الجبار كيف انت يبد الحجم وتتحكم في جنوس وملوك كبار تريست الأوطان وتصرفت بالكنوس في جميع الأقطار والله هذا الشيء عجب تتلعب حتى بالذهب يدك الدينار شي بايع وشي نكسب وشي والع وشي نخطب وشي بسبب كبار ياك ما تدرك البحور ومدها ولا الويدان وعدها ولا تل ولا صحار ما تتقارن بلون العيون ولا دقة الجفون ولا حلاوة الشفار وانت غير تتهايل وتتمايل وفي حد منت حاير وكلك افتخار وزايد للناس في العلاين وما ناوي تعتار بالله عليك عيد لي يادك الدينار بسبابك في الدنيا واش اللي صاير وصار أمرك أمر عجيب سبحان الرقيب مولانا الجبار كيف انت يبدا الحجم وتتحكم في جنوس ومولك كبار جاوبني في الحين وقال لي بصوت رزين لو من الدينار ما تتقدم دول ما تعود في تغيار لو من الدينار ما يقطع باب وربحار ولا فليك صايدة ولا شباك ولا صنار لو من الدينار ما يختيع سيار ولا يطيرطي لو من الدينار ما يبدع نجار ولا حتى للصباط عندك مسمار لو من الدينار ما يبدع نجار ولا حتى للصباط عندك مسمار جاوبتو في الحين وقلت له كون حنين بركك مترنين عيب عليك وعار راشي ومرتاشي يا ما اخرت ناس وقدمت غاشي ما خفت عقب الدار ولا لهي بالنار كيف ما دويت وما غويت من دا بعت ومن دا شريت وعمرك لا مليت وتضرب جار بجار حتى في البنيان تقلع مره تهبط ومره تطلع باش تبقى ديما انت يا التاج عالي علية بو العراج وسلطان الأسوار بالله عليك عيد لي يدك الدينار بسببك في الدنيا واش اللي صاير وصار كيف ما دويت وما غويت ولا انت بدعت وغويت حتى التافه ينتكر ويترفع شان وينشهر ويولي من الخيار
وفي كل جماعة يشكر وين دار له طريق في البحر وتلتفت له لندار ويلا انت قصيت وجفيت ويلا انت قصيت وجفيت حتى العلم ينشفر وفي الحين ينحفر له قبر ويزول مع الغبار وفي كل جماعة يشكر ويزيدوه باش ينتقر حشاكم ينتقال عليه حمار بالله عليك عيد لي داك الدينار بسببك في الدنيا واش اللي صاير وصار أمرك أمر عجيب سبحان الرقيب مولانا الجبار كيف انت يبدأ الحجم وتتحكم في جنوب سموله كبار ياك غير برخاوس من نحاس ياك غير برخاوس من نحاس وما شبعت منك ناس ولو كسبوك قنطار للبعض كنت غاني ربيح وللبعض كنت قاسي شحيح وولع وغدار وكل ويلا انت اخويا جبدوا عليك تما يظهر واش فيك وتقول لهم نكار ياك قعدت لك في التاريخ تاريخ احسن معمار ما هي دية ولا هي خطية ولا هي تار هي برك حسنية وبقات لليوم هي برك حسنية الخيرة المعمار وبقت لليوم تسمية تزيد سينمار بالله عليك عيد لي يدك الدينار بسببك في الدنيا واش اللي صاير وصار أمرك أمر عجيب سبحان الرقيم مولانا الجبار ياك قعدت لك في الطروس على دقيانوس الملك الطاغي المنحوس من حبه لك فلوس دبح وقتل جنوس مختلف العمار وفتية أمنوا بربهم وفروا برفقة كلبهم وراحوا ودعوا أهلهم ولجؤوا للغار وناموا من السنين وملقوا بإذن المعين وملقوا وطار ولما فطنوا سألوا رقدوا ليلة ولا رقدوا نهار وتا أمر ما يدهشك ونقشك ما خلى شك وانكشفت الاسرار وكنت تلع الريف من الوارق الخفيف يدك الدينار بالله عليك عيد لي يدك الدينار بسببك في الدنيا واش اللي صاير وصار استرنا يا ستار من زلة الدينار بنت الحاج عواد مستغالمي من الجداد ما عندوش الوليد سماني على النبي نبي الله الوحيد نبينا المختار استرنا يا ستار من زلة الدينار وسمحوا لي راني مريضه شويه ومانيش عقله